لما تأتي الكرة من هذا الكلب. بص، هي القصة بدأت في 2006 لما كنا واقفين في طابور المدرسة ويطلع واحد من المسؤولين في المدرسة يقول لنا إن إحنا قررنا إن بكرة هيكون 3 حصص بس تجنبا لنسبة الغياب اللي هتحصل بسبب ماتش الأهلي. وهوب بعد الكلام ده المدرسة تتقلب مراجيح من الفرحة، وده طبعا بسبب إن الأهلاوي فيهم هيتفرج على فريقه من غير ما يحتاج إنه يغيب عن المدرسة، واللي ما بيشجعش كورة فهو فرحان إن اليوم هيبقى قصير. ولكن ما بين دول ودول في جزء كده بعيدا عن الانتماءات هو فرحان إن في فريق مصري وعربي هيشارك في بطولة كبيرة زي ديت. وساعتها بقى الحماس كان قاتل جميع فئات المجتمع، وخصوصا ان من وجهة نظري ان الاهلي كان اقوى جيل في تاريخه ساعتها. وهوب وسط كل الحماس ده يطلع لنا لاعب من الفريق التاني يعمل في الفريق اللي كل العرب فخوره بيه كده. لا ومش بس الحركه دي، ده كمان عمل اكتر واكتر، واللي بيه صعد فريقه للنهائي، واللي اجبرنا كلنا نشوف النهائي مش عشان نشوف رونالدينيو وانيستا ولكن عشان نشوف اللاعب ده هيعمل ايه جديد. وفعلا استمر على نفس الاداء ده وكان واحد من اسباب تتويج فريقه باللقب الاغلى في تاريخه. وهوب وبعدها نعرف انه انضم للميلان، ولكن الغريب بقى ان بعدها بكام سنه نعرف انه فاز بجائزه اسوأ لاعب في الدوري الايطالي. ايوه زي ما سمعت كده، اسوأ لاعب في الدوري الايطالي. والحقيقه بقى ان بعد الجمله دي انا جالي نفس السؤال المحير جدا اللي جالك، وهو يا عم باتو طب انت مين فيهم؟ فانا بقى قررت وسط الحيره دي اتطوع واحكي لك قصته، واللي بيها اكيد انت هتعرف هو مين فيهم. الكسندر باتو كان من مواليد البرازيل سنه 89. بدايته بقى كانت في ناشئي النادي انترناشونال البرازيلي سنه 2000، وبعدها تطور اداؤه ويسهل عليه التدرج في مراحل الناشئين لحد نهايه موسم 2005 2006، الموسم اللي فيه النادي قرر تصعيده للفريق الاول. وطبعا تصعيده للفريق الاول ده كان بسبب اعمق بكتير من اللي جه في خيالك، بمعنى ان الاداره في النادي ما صعدتوش للفريق الاول عشان يساعد الفريق ويكون اضافه وكده وكل الكلام ده. لا ده الكلام غير كده خالص. واللي هيسالني ازاي هقول له اسمع بقى، القصه بدات قبل نهايه موسم 2005 2006 لما انترناسيونالي توج بالكوبا ليبرتادوريس، وساعتها عرفوا ان هم هيشاركوا في كاس العالم. فجه بعدها رئيس النادي قال له لم لي كل العيال اللي في مراحل الناشئين اللي ممكن تبهر الجمهور في بطوله العالم كله بيتابعها واللي فيها تالق اي لاعب منهم، ده معناه عروض فلكيه من اوروبا. يعني القصه كلها كانت تسويقيه مش اكتر. وساعتها النادي نفسه ما كانش عامل حسابه غير انه يستغل وجوده في البطوله دي في تسويق اللعيبه. المهم وسط كل الكلام ده باتو يكون اول المنضمين، لانه مش بس كان الاعلى قيمه في البرازيل، لا ده كمان كان هداف الدوري وكاس المحلي تحت 20 سنه. وفعلا يتم انضمامه وموسم 2006 2007 يكون الاول لباتو مع الفريق الاول، الموسم اللي كانت بدايته كاس العالم للانديه. وطبعا مش محتاج اقول لك هو عمل ايه، بس كل اللي اقدر اقول لك انه ابهر جميع فئات المجتمع وكان بيقدم نفسه للعالم كله على انه هيكون في مكانه تانية. وده طبعا اتاكد لما قدر يسجل هدف في الفوز على الاهلي في قبل النهائي عشان بعدها يصعد لمواجهه برشلونه في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 81. وتحديدا لما يجي الانترناشونال يسجل هدف الفوز في الوقت القاتل واللي بيه يتوج النادي بالبطوله. لا ومش بس كده، ده كمان بعدها يروح يلعب السوبر القاري، وتسجيل باتو هدفين ساعتها يخليه واحد من اهم اسباب فوز النادي بالثلاثيه الدوليه. والنتيجه للكلام ده ان اللي يتم انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا تحت 20 سنه، البطوله اللي فيها تالق روبينيو يخلي باتو اي لاعب في البرازيل ما يكونش ليه الدور الاكبر، ولكن المضمون ان ساعتها البرازيل يتوج بالبطوله. والنتيجه للكلام ده ان يجي بطل اوروبا اللي هو كان الميلان ساعتها يطلب التعاقد مع الموهبه الاستثنائيه، واهتمامه بيها ده وصله انه يدفع 24 مليون يورو مقابل انضمام اهم موهبه ساعتها. وفعلا يتم انضمامه موسم 2007 2008 يكون الاول لباتو مع الميلان. ولكن بعد انضمامه النادي يقع في خطا انضمام الناشئين واللي هو كان ضد قانون الاتحاد الاوروبي، واللي بيها تم منع باتو من الانضمام للفريق بشكل فعلي. ولكن ساعتها ميلان يقرر استمرار اللاعب في التمرين لحد الانتقالات القادمه. وفعلا في يناير مع فتح باب الانتقالات يتم انضمام اللاعب بشكل فعلي، وباتو ساعتها يقدر يشارك في الدور الثاني في 20 مباراه ويسجل 9 اهداف ويصنع هدفين. ولكن للاسف اسمه ما يكونش موجود مع المتوجين بالسوبر المحلي وكاس العالم، بناء على انه واقعيا ما كانش من افراد الفريق. ومع نهايه الموسم تجي له سيد على المنتخب في اولمبياد بكين 2008 البطوله اللي فيها على الرغم من تسجيل باتو هدف في الفوز على نيوزيلندا الا انه ما يكونش ليه الدور الاكبر في احتلال البرازيل للمركز الثالث. وده طبعا اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه باتو شارك مع الميلان في 42 مباراه وسجل 18 هدف وصنع 6، واللي بيهم على الرغم من انه كان هداف الفريق الا ان ده ما يساعدش النادي غير في انه ينهي الدوري في المركز الثالث. ولا استنى، ده بعدها تجيله سيد على المنتخب في كاس القارات 2009 البطوله اللي فيها باتو ما شاركش غير في 28 دقيقه فقط، واللي كانت في المباراه الافتتاحيه ضد مصر. وطبعا من الطبيعي بعد الكلام ده انه ما يكونش ليه دور في تتويج البرازيل بكاس القارات للمره الثانيه على التوالي، عشان بعدها بقى باتو يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 30 مباراه ويسجل 14 هدف. ولكن بغض النظر عن الارقام فباتو كان عامل اداء مميز جدا لدرجه انه يكون اول لاعب برازيلي يتوج بجائزه افضل لاعب شاب في الدوري الايطالي. وعلى نفس الخطى باتو يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 33 مباراه، وعلى الرغم من اصاباته اللي كانت سبب في غيابه 3 شهور بشكل متقطع الا انه قدر يسجل 16 هدف ويصنع 4، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب تتويج الميلان بالدوري الايطالي لاول مره من 7 سنين. لا ومش بس كده، لا ده كمان العظمه استمرت لحد بدايه الموسم الجديد، وتحديدا كان في مواجهه انتر ميلان في السوبر المحلي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 69، وتحديدا لما باتو قرر يتدخل ويسدد على جول عشان تخبط في القائم وترد لبواتينج اللي سجل هدف تتويج ميلان بالسوبر المحلي. ولكن بعدها وعلى غير المتوقع اصابات باتو اللي تسببت في غيابه اكتر من 5 شهور تخليه موسم من اسوأ المواسم على باتو، لدرجه ان تسجيله 4 اهداف وصناعه زيهم في 18 مباراه يكون السبب الاكبر في فوز باتو
باتو بجائزه بيدرون دور، ودي الجائزه اللي بيفوز بيها اللاعب صاحب اسوأ مستوى في الدوري الايطالي. وطبعا النتيجه للكلام ده انه يبدا موسم 2012 2013 بوضع سيء جدا لدرجه انه قعد لحد الدور الاول ما يشاركش غير في 7 مباريات بس ويسجل هدفين. وبعدها وقبل بدايه الدور الثاني ميلان يقرر قبول عرض كوريانتيس البرازيلي اللي قرر يدفع 15 مليون يورو مقابل عوده باتو للبرازيل. وده مش رقم كبير بس، لا ده رقم فلكي بالنسبه للدوري البرازيلي، ولكن المضمون ان باتو يكمل الموسم بالمشاركه في 45 مباراه ما بين الفريقين ويسجل 14 هدف ويصنع هدفين. وكوريانتيس ساعتها يفوز بسوبر امريكا الجنوبيه لاول مره في تاريخ النادي. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه قصه ضياع باتو فرص الاهداف المحققه تكون زادت عن حدها لدرجه انه يكون سبب في خروج النادي من ربع نهائي كاس البرازيل، وتحديدا بعد فشله في محاوله تسجيل ركلته اللي عملها بشكل سيء جدا واللي كنا اتكلمنا عنها في حلقه جديده هتلاقيها في القناه. ولكن على الرغم من انه كان معروف ان هو غير مرغوب فيه من النادي الا ان يجي له عرض من ارسنال بما يقرب من 6 مليون ونص يورو، ولكن النادي يرفض ويقول لك لا يا عم انا عايز 10 مليون مقفلين. ولكن عشان القصه ما تقفلش يجي نادي كوريانتيس يكون عايز لعيبه من نادي ساو باولو عشان يجي ساو باولو يدخل اسم باتو في وسط الصفقات التبادليه وفعلا ينجح في انضمام اللاعب على سبيل الاعاره. وباتو ساعتها يقضي معاهم الفتره من فبراير 2014 لحد يناير 2016 ويكون شارك باجمالي 72 مباراه ويسجل 23 هدف ويصنع 13. ومع نهايه الفتره يرجع تاني لكوريانتيس. وفجاه وقبل بدايه الموسم البرازيلي النادي يفوجئ بطلب اعاره من تشيلسي، وفعلا بعدها بايام باتو يكون في لندن عشان الفحص الطبي في تشيلسي. وبعد اجتيازه باتو يبدا الدور الثاني مع تشيلسي بضعف في اللياقه البدنيه لدرجه انه ما شاركش في الدور الثاني غير في مباراتين فقط وسجل هدف ضد استون فيلا. وطبعا بعد الكلام ده النتيجه تكون عودته لكوريانتيس، ولكن قبل ما يشارك يجي له طلب اعاره ثاني من اوروبا، ولكن المره دي يكون عن طريق نادي فياريال، وفعلا يقضي معاهم الدور الاول بعوده في جزء كبير من مستواه لدرجه انه شارك في 24 مباراه سجل فيهم 6 اهداف وصنع 5. وقبل بدايه الدور الثاني نادي فياريال يقبل عرض نادي كونجون الصيني اللي كان بما يقرب من 18 مليون يورو، وفعلا يقضي معاهم الفتره من يناير 2017 لحد مارس 2019 بالمشاركه في 60 مباراه ويسجل 36 هدف ويصنع 8. وبعد ما عمل اللي هو عايزه في الصين يقرر يرجع البرازيل عن طريق نادي ساو باولو، النادي اللي باتو قعد معاه من مارس 2019 لحد اغسطس 2020 بالمشاركه في 33 مباراه ويسجل 9 اهداف ويصنع هدفين. ولكن كل ده يكون بدون نتيجه، وحتى مع نهايه فترته مع النادي يقعد بدون نادي لحد فبراير 2021. وتحديدا لما تم انضمامه النادي اورلاندو سيتي الامريكي، النادي اللي كانت بدايه باتو معاه كانت اصابه كبيره في الركبه لدرجه انه كان في تدخل جراحي واللي بسببها غاب 5 شهور ونص عن الملاعب، وكمان بسببها انتهى موسم باتو ب5 مباريات فقط. ولكن بعد العوده في الموسم الجديد واللي هو الموسم الحالي باتو بدا يشارك باداء افضل بكتير من الاول، واللي هو لغايه دلوقتي مسجل 4 اهداف وصنع 3 في 20 مباراه. وطبعا كلنا عارفين ان بما ان الموسم الامريكي بيبدا مع السنه الميلاديه وينتهي مع السنه الميلاديه فهو بيشارك مع النادي الى الان، ولكن في كلام ان ده هيكون الموسم الاخير في مسيرته. ولكن حتى لو ما كانش الاخير فايا كان اللي هيعمله مش هيكون اكتر من اللي عمله، وخصوصا بعد ما قدم مسيره هي الاغرب واللي بالارقام تتمثل في 422 مباراه وتسجيل 164 هدف وصناعه 51 واللي فاز فيهم بالدوري والسوبر الايطالي، وكمان فاز بالسوبر القاري في امريكا الجنوبيه مرتين بالاضافه لكاس العالم للانديه، وده بقى مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 49 مباراه ويسجل 20 هدف واللي فاز فيهم بكوبا امريكا تحت 20 سنه وبعدها يفوز بكاس العالم للقارات 2009. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن الفيديو الجاي. سلام.